السلام عليكم، تحية طيبة لكل الزبناء الأوفياء بشركة أنابيلا. عدنا والعود أحمد. جينا هذا الأسبوع وجبنا لكم عرض حصري، عرض ديال الهبال اللي فيه مجموعة من الهدايا. كنتمنى من الأخوات أنهم يغتنموا الفرصة ويستافدوا من هذا العرض. عندنا هذا العرض إن شاء الله غيكون ابتداء من يوم الاثنين 15 أبريل إلى غاية يوم السبت 20 أبريل. وهذا العرض هو خاص بالأعضاء اللي غيدوزوا معنا طلبية في هذا الأسبوع وغيخلصوها في نفس الأسبوع باش يستافدوا من الهدايا، لأن الكمية محدودة جدا والعرض حصري. إذا غنبداو على بركة الله. بالنسبة للكادو الترحيبي عندنا فيه بالاموس اللي هاد الشكل، وعندنا أيضا هاد العلبة ديال البيض، وعندنا أيضا هاد الطراب اليدوي اللي كيتستعمل لخلط البيض واستعمالات أخرى. إذا عندنا على طلبية أيضا ديال 400 درهم هاد الكيسان، الشكل ديالهم هو هذا اللي يقدروا يستعملوا الكلاص أو لا لتزيين الشموع. وعندنا هاد الهشوار اليدوي، وعندنا هاد البلاطو حتى هو إن شاء الله غيكون على طلبية ديال 400 درهم. وعندنا هاد الكرادة لوحة. كل الهدايا هي محدودة وغتكون إن شاء الله هاد العرض. إذا الأخوات خاصهم ياخذوا الطلبية ديالهم في هذا الأسبوع. وعندنا أيضا على 400 درهم هاد الماكينة ديال المطيشة، ديجا كنا استعملناها. وعندنا أيضا على طلبية ديال 600 درهم هاد البلاطو ديال الوردة، 3 ديال القطع أو 3 ديال البلاطويات. كاين هاد الشكل ويقدر يجي هاد الشكل. الشركة دائما نتوما كيف ما كتعرفوا عودتكم شركة أنابيلا أنها ما كتحكمش في اللون. إذا كيتسمى بلاطو ديال الوردة اللي كيخرج على 600 درهم. وعندنا أيضا كهدية أو كادو على طلبية ديال 800 درهم هاد المقلة كيف ما كتشوفوا معنا ديال الجرانيت. وعندنا هاد السيري ديال الحمام. وعندنا أيضا هاد ليمول ديال الحلوى. كل مرة كيجي شكل، يعني ما كنتحكموش في الشكل. المهم هاد ليمول ديال الحلوى راهم متوفرين على الطلبية ديال 800 درهم. وأيضا عندنا هاد لالوش ديال الكوزينة، ها هو اللي كيتكون من هاد القطع كاملين، سيليكون رائع وعالي الجودة. ها هو كيف ما كتشوفوا معايا، يقدر يجي في هاد اللون أو لا هاد اللون أو لا هاد اللون، يعني الشركة دائما ما كتحكمش في اللون. هذا كيخرج على طلبية ديال 1000 درهم. وعندنا أيضا على طلبية ديال 1500 درهم هاد الطنجرة. وعندنا هاد المقلة بغطاها اللي كتخرج أيضا على طلبية ديال 1500 درهم. الكمية محدودة بالنسبة للأخوات اللي غيستافدوا معنا من هاد الهدايا وهاد العرض الحصري اللي كنسميوه عرض ديال الهبال اللي غيكون هاد الأسبوع. كنتمنى من جميع الأخوات أنهم يستافدوا من هاد العرض لأنه عرض حصري، ما خصش الأخوات أنهم يضيعوا هاد الفرصة. وشكرا لكل الزبناء الأوفياء بشركة أنابيلا. وكنذكر أن العرض حصري بالنسبة للأخوات اللي غيدوزوا معنا طلبية في هاد الأسبوع وغادي يخلصوها في هاد الأسبوع باش يتواصلوا بها.